السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله على أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في أتم الصحة وأتم الحال يا رب العالمين. ازيكم؟ وحشني جدا جدا طبعا عن انقطاع الفترة المؤخرة طبعا عن القناة، وانقطاعنا عن الشروحات المميزة والحصرية اللي انتم دايما متعودين بيها على القناة الخاصة بينا، ولكن بنوعدكم من جديد طبعا ان احنا راجعين للقناة تاني، وهنبدأ ننزل لكم فيديوهات جديدة وحصرية زي ما انتم متعودين مننا على قناتنا الرسمية على اليوتيوب. فراجعين لكم ان شاء الله تعالى من خلال حلقة بسيطة جدا ومبسطة ولكنها حاجة كده مميزة. حلقتنا النهارده هنتكلم من خلالها بإذن الله تعالى عن كيفية إنشاء حساب جيميل بكميات، ولكن بدون ما يطلب منك أي رقم هاتف ولا يحصل لك أي مشكلة نهائيا. طبعا في شروحات كتيرة جدا موجودة على اليوتيوب وخدع كتيرة موجودة على اليوتيوب، ولكن معظمها حصل فيها بعض المشاكل او كانت شغالة وما بقتش شغالة تاني، والشروحات الباقية طبعا معظمها بيشتغل مرة واتنين وبعد كده ما بتنفعش الطريقة تاني. ولكن حلقتنا النهاردة هتكون حلقة مميزة جدا وخدع اظن محدش نشرها قبل كده على اليوتيوب، وهتقدر من خلالها ان انت تنشئ كميات كبيرة جدا من غير ما يطلب منك اي رقم هاتف نهائيا. فيلا بينا نخش على تفاصيل حلقتنا النهاردة. طبعا انا هشتغل من خلال ارض بي، مش شرط اساسي ان انت تشتغل من خلال ارض بي، ممكن تشتغل من خلال البي سي بتاعك، ولكن في شروط معينه كده لازم ان انت تتوفر عليها عندك في البي سي بتاعك علشان تقدر تطبق خدعه حلقتنا النهارده. اول حاجه وده مهم جدا جدا ان انت لازم تتوفر على محاكي بلوستاكس، محاكي غني عن التعريف، واي حد ممكن يعمله داونلود، وان شاء الله تعالى اسيب لكم لينكات التحميل بتاعه المرفقات في الديسكربشن او الوصف اسفل هذا الفيديو. تاني حاجه وده مهم جدا، لازم تملك او تحمل تطبيق تيون تو تاب. تطبيق تيون تو تاب ده لو انت عندك سوكسات بروكسي او عندك بروكسيات، فبتقدر ان انت تحط له الاي بي الخاص بالبروكسي والبورت، وتقدر ان انت تشغل البروكسيات او السوكسات دي على المحاكي الخاص بيك بدون اي مشاكل نهائيا. وهقول لكم ده استخدامه في حاجه معينه دلوقتي، وهنعرف دلوقتي التفاصيل بتاعته باذن الله. اما التطبيق الثاني وهو برنامج او تطبيق 1.1.1.1، وده تطبيق في بي ان، وهنعرف برضو استخداماته دلوقتي. ثالث حاجه وده مهم جدا جدا، ده بيتوفر عند البعض والبعض الاخر طبعا ما عندوش البرنامج ده، وهو برنامج 911 الخاص بسوكسات بروكسي. طبعا ده برنامج مدفوع، ولكن ان شاء الله تعالى هيكون ليه حلقه خاصه بيه مفصله، وكيفيه شرح البرنامج وكيفيه شراء البرنامج وكل الكلام الجميل ده ان شاء الله تعالى هيكون في فيديو لوحده باذن الله. فخلينا نبدا كده ونتوكل على الله كده يا شباب. اول حاجه طبعا هنفتح المحاكي الخاص بينا طبعا، وهنبدا باول طريقه طبعا لكل الناس اللي بتملك برنامج 911. اول حاجه هتستخدم تطبيق تيون تو تاب. هتعمله هنا كده انستول على المحاكي الخاص بيك بالشكل ده. اول ما ينزل مباشرة هتتوجه على برنامج 911، وركز معايا في الطريقة دي. كل اللي سيادتك هتعمله طبعا ان انت هتروح على وايت ليست من هنا، ودي طبعا القائمه البيضاء، وتبدا هنا تحط الاي بي الخاص بالجهاز اللي انت هتشتغل عليه. يعني مثلا انا هشتغل على الارض بي، ده الاي بي الخاص بالارض بي اللي هو 20.4.10.244. فهتكتب هنا الاي بي اللي هو الخاص بالبي سي بتاعك من هنا، وبعد كده تضغط على سبميت. هيقول لك طبعا سيف سكسسفولي بالشكل ده، هتقول له اوكي، بعدين كلوز للقائمه دي. بعد كده مباشره هتروح على بروكسي ليست، وتبدا من هنا يا شباب تجيب يو اس بالشكل ده، وتشوف هنا الاي بيهات الامريكيه. ولكن هنا في خدعه معينه لازم تركز فيها يا صديقي العزيز. هنا لازم تختار الاي اس بي هنا كوميكسات كابل، يعني لازم الاي اس بي بتاعتها تكون كوميكسات كابل. الشركه دي هي الوحيده اللي هتقبل معاك في الجيميل. فهتروح مباشره تختار الاي بي بتاعك اللي انت هتتصل عليه، وبعد كده تيجي تضغط عليه كليك يمين من هنا، وبعد كده تروح على القائمه الاخيره دي وتختار هنا البورت اللي انت هتتصل عليه عادي. بعد كده مباشره هتروح على البلوستاكس بتاعك عادي جدا اهو، وبعد كده تفتح التطبيق اللي احنا عملنا له الانستول اللي هو تطبيق تيون تو تاب. ده بالنسبه للناس الخاصه ب 911. اما بالنسبه للاشخاص بقى اللي مش بتملك برنامج 911 فليكم طريقه تانية هنعرفها دلوقتي باذن الله. كل اللي حضرتك هتعمله ان انت تضغط على القائمه دي، وبعد كده طبعا هتروح على التطبيق من تاني،
وتكتب هنا الاي بي ده والبورت بالظبط زي ما هو مكتوب 10.3.0.4، وبعد كده هنا السيرفر بورت بتاعك 5000 وتضغط على كونكت بعدين اوكي. بالشكل ده مباشرة هيعمل معاك كونكتد مفيش اي مشكلة. هتروح مباشرة بعد كده على السيتنج، بعد كده هتروح على اكونت، بعد كده اد اكونت وبعدين جوجل. عادي جدا اكنك بتنشئ حساب خاص بجوجل او الحساب الخاص بيك على الجيميل. هنستنى شويه لحد ما يحمل معانا وبعد كده هنشوف هنعمل ايه في الخطوات دي. هنضغط على كريات اكونت، بعد كده فور ماي سيلف، بعد كده هتضع هنا اليوزر نيم الخاص بيك، ممكن تضع اي حاجه عادي جدا اهو. بعد كده نيكست، وبعد كده هنا طبعا هتضع تاريخ الميلاد، مش شرط تكون البيانات يعني دقيقة قوي يعني وتصححها، عادي ممكن اي بيانات عشوائية. نيكست، ممكن هنا تختار اي بريد من دول عادي وتختار نيكست، وبعد كده تحط كلمة المرور الخاصة بيك. عادي انا احط اي كلمة مرور عشان ده مجرد تصوير، ولكن طبعا انت هتحط بيانات صحيحة تكون فاكرها علشان تقدر تستخدم الاكونت بتاعك. هتضغط على نيكست بالشكل ده ونستنى شويه زي ما انتم شايفين تخطى حته رقم الهاتف وما طلبش مني رقم هاتف. هنضغط على نيكست، بعدين نضغط على اجري ونستنى شويه طبعا لحد ما يثبت ايميل الجيميل الخاص بينا على المحاكي. استنى شويه بعد كده نضغط على اكسبت، وخلاص كده بالنسبه لنا الطريقه شغاله. لو عملت بنفس الطريقه دي مليون حساب جيميل مش هيطلب منك رقم هاتف، ولكن طبعا احنا مقفورين طبعا في مليون دي، ولكن انت اخرك يوم ما هتعمل في اليوم هتعمل 10 او 20 جيميل، ودي مش هيحصل فيها اي مشكلة باذن الله تعالى نهائيا. طيب نيجي دلوقتي للخطوة التانية وهي للاشخاص اللي لا تملك برنامج 911. هتعمل ايه يا صديقي العزيز؟ حاجة بسيطة جدا جدا جدا. كل اللي سيادتك هتعمله ان انت هتضغط على برنامج او تطبيق 1.1.1 وتعمل له انستول على محاكي بلوستاكس. بعد ما عملت طبعا انستول للتطبيق بالشكل ده هتفتحه، وبعد كده تعمل هنا موافقة على الشروط، نعمل نيكست وموافقة. نستنى شوية. طبعا لو طول معاك كده في الاكسبت هتعمل ايه؟ هتقفله وتعمل ان انستول طبعا، او يعني تعمل له اعاده تثبيت من اول وجديد بالشكل ده، والمشكله هتتحل معاك. ده اغلبيه المشاكل اللي بتحصل للتطبيق ده على محاكي بلوستاكس. هنضغط عليه مره تانية وبعد كده طبعا هنضغط على نيكست اكسبت ونستنى شويه زي ما انتم شايفين المشكله اتحلت معايا. هنعمل هنا انستول لبرنامج الفي بي ان الخاص ب 1.1.1 ونضغط على اوكي ونستنى يعمل كونكتد بالشكل ده، وبعد كده نروح برضو لنفس الخطوات سيتنج، بعدين نضغط على اد اكونت بعدين جوجل ونستنى شويه لحد طبعا ما يجيب لنا الخطوات الخاصه بكرياتة الحساب. نضغط على كريات اكونت ماي سيلف ونضع هنا اي بيانات. طبعا انا اغلقت برنامج السوكسات قدامكم وبستخدم دلوقتي برنامج الفي بي ان الخاص ب 1.1.1 ونضغط هنا نيكست. نختار هنا طبعا اي ايميل عادي اهو ونحط اي كلمة مرور عادي مفيش مشكلة ونضغط على نيكست. زي ما انتم شايفين تخطى معايا رقم الهاتف وما طلبش مني اي رقم هاتف نهائيا. طبعا لو انت طبقت الطريقة دي كذا مرة برضو مش هيطلب منك اي رقم هاتف نهائيا. خدعتين بسيطة جدا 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 ولكن شغالين وفعالين بنسبة 100%. بس كده يا شباب دي كانت حلقتنا النهارده، اتمنى يا رب تكونوا استمتعتوا من خلال حلقتنا النهارده. لو انت فعلا استفدت من حلقتنا النهارده اضغط على زر الاشتراك او زر السبسكرايب الزر الاحمر اللي اسفل الفيديو. ما تنساش كمان تفعل زر الاشعارات عشان يجيلك اجدد الفيديوهات الحصريه والجديده الخاصه بينا اللي انتوا طبعا متعودين عليها مننا. زائد كمان لو عندك اي استفسار اي تعليق سيبهولنا في التعليقات تحت وان شاء الله هرد عليك في اقرب وقت، واشوفكم في امان الله. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.